شوف العدد الكبير ديال الشروق. تبارك الله ما شاء الله. الشرغو شحال هذا بينه وبينه الالبوم هادي ما بقاش فيه الشرغو. السلام عليكم أصدقائي، فيديو جديد. تذكروا هذا الجحر اللي غيكون في الفيديو القادم إن شاء الله وتعرفوا القصة ديالي معاه. هذا الفيديو كان أكثر من 6 أشهر دابا باش كنت غادي نحطو في القناة، لكن واحد الظروف ديال أن الفيديو ما كانش مسجل بالطريقة اللي بغيت أنا، وهذا لا يعني أنه ماشي فيديو زوين، ولكن كان واحد سوء الحظ اللي غادي نهضر عليه في هذا الفيديو اللي وقع لي معاه. هنا كما كتشوفوا اول سمكه كانت سمكه بولبرادة، وكانت هذا النهار الخرجه كانت الاسماك منعدمه، يعني النهار كامل انا والصديق ديالي كنصيدو، لكن لسوء الحظ ما كانش الحصيله في اول الخرجه. ولكن في اخر الخرجه غتحصل واحد المفاجاه، وهي تكون حاجه صيده ممتازه لواحد النوع من الاسماك اللي عزيز على الغطاسه كاملين، واللي كانت البدايه ديالي معاه، واللي كيخرج للجحور في الاعماق الصغيره، يعني كيكون بكثره. وهذا النوع ديال الاسماك هو محبوب للغطاسين، هو الدرعي. اصدقائي، هاد السمكه اللي كنتكلم عليها هي سهله الصيد في الجحور، لكن اصعب سمكه في الصيد بتقنيه الترصد، بالاخص في الاعماق الكبيره. اخواني كما كتشوفوا لي سمكه بولبرادة كنت غادي نصيدها، لكن لمحت واحد سمكه باج رويال باقر، السمكه اللي تقريبا الوزن ديالها شي 2 كيلو، دخلت الجحر. هاد الاخوان كما غتلاحظوا غادي ندخل للجحر باش نحاول نقوم بالقنص ديالها، لكن غتشوفوا شنو غادي تعمل. يعني ما غتعطينيش الفرصه اللحظه اللي كنت داخل الجحر باش نركز الضرب عليها، كما كتشوفوا خرجات هربات وما تكونش من النصيب. هنا في الغطسه الثانيه غادي نعاود نرجع لنفس الجحر، ربما تعاود ترجع ليه، او غادي نستعمل تقنيه الترصد الا كان شي حظ وترجع عندي. لكن كيف ما كتشوفوا الاسماك منعدمه وهي مرجع. كيف كتعرفوا اصدقائي، اصعب سمكه في الصيد يعني عند الغطاسه هي سمكه الدانتي، لكن هذا النوع ديال الاسماك اللي غنرشحوا يكون اصعب من الدانتي في الصيد بتقنيه الترصد، لان نادرا فاش كنقوم بالصيد ديالها بتقنيه الترصد. وحتى في هذا الفيديو يعني الطريقه اللي غادي نصيدها بها وهي الصيد في البواخر او السفن الغارقه اللي هي المحبوبه عند هاد الاسماك. فيما كيكون شي ايباف غارق فراه دائما كنلقاوه ممتلئ بهذا النوع ديال الاسماك، او في بعض الفترات وضع البيض ديالها اللي كتخرج للسواحل وكتكون في الاعماق الصغيره جدا، يعني الاعماق اللي كتكون من متر وكتعيشي في اعماق كبيره. شويه ملي توصلت فوق وانا كنشعل فيها وانا بغا الشعل، طلعت فوق صورات وما بغاش تصور. اخر هضرك على واحد 300 واحد ما خصنيش تحدى انا، عارف الله يكبر من هاك. هضر مازال عزلتهم بوحدهم باش نضرب هذوك اللي وصل كي ياك. وكاين غلاض منه، وكاين شراف من حتى عند المنظر. اش كنقول لك، شوف كاين غل لا. كيف ما سمعتوا اصدقائي، كان عدد كبير بزاف من هاد الاسماك ديال الشروق في هاد ليباف. وسوء الحظ اللي هضرت عليه هو الكاميرا وقع لي فيها مشكل، ماشي في الكاميرا بالضبط ولكن في الكارت ميموار اللي استعملت. بما ان الكارت ميموار ماشي ما كانش اوريجينال، فراه واحد المده كانت
تقوم بالتسجيل يعني مده طويله، لكن من بعد ما عمر واحد جزء من الميموار ديالها فراه بدات كتقطع ليا، يعني كتسجل ليا لقطات صغار كما كتشوفوا. شوف العدد الكبير ديال الشرغو، وهذا عدد بسيط بالمقارنه مع داك العدد اللي شفت انا في الاول. يعني في الاول عده غطاسات خديتها في الاول، يعني اكثر من 4 ولا 5 الغطاسات، فراه ما حاولتش نصيد فيها، بقيت كنتامل غير في داك المنظر سبحان الله العظيم ديال الشروق. يعني عدد كبير بزاف اللي كيتعداو واحد 100 ولا 200 سمكه شروق اللي كنت جالس في الوسط ديالها وهي كدور بيا. سبحان الخالق، يعني واحد المنظر ولا في الاحلام. وان شاء الله غادي نعاود ان شاء الله نرجع لنفس المكان، غير تتاح الفرصه وتكون الصفاوه، وان شاء الله نسجل لكم شي فيديو اللي ما تيسرش الامور وما تسجلش في الاول. كما كتشوفوا اسماك الشرغوق كانت اسماك كبيره ما شاء الله، اسماك اللي كانت كبيره باحجام كبيره. الحمد لله كانت الحصيله ممتازه في اخر النهار. وهذا الشيء يعني هاد الحصيله كانت في اخر لحظات. يعني الصديق ديالي بدل حيد الكومبين صافي، كنا ناويين غادي نخرجوا. سبحان الله العظيم حاولنا نجرب نصيدوا في هاد السفينه الغارقه اللي مشينا لها العديد من المرات وما كانش فيها الصفاوه لا فيزيبيليتي. ولحسن الحظ هاد النهار كانت لا فيزيبيليتي مزيانه بزاف. اسماك الدرعي لاول مره ما غاديش نلقاها في ايباف، يعني جميع لي زيباف كتكون فيهم اسماك الدرعي. هنا بقات علامه استفهام كبيره. غادي نعاود نرجع للباف نحاول نصور لكم هذا المنظر ديال اسماك الشرغول اللي كانت كثيره. يعني منظر كان غيبقى للذكرى، كان غيبقى احسن منظر اللي صورته مع اسماك الشرغوق، لكن لسوء الحظ ما كملاتش وما فيها باس، يعني ما كاينش مشكل. المهم دابا تعاود ان شاء الله، المهم هو السلامه. وان شاء الله الحصائل كما كتشوفوا راها كاينه متنوعه. كان الحاجه الوحيده من الالبوم ناقصه هو سمك الشرغوق. كنعزل في واحد غليظ ملي ضربته بقات لي الفليشه بحال حديت، بقيت كنجر فيها صحه ولا نشرقو. وهاد لي لور طايحين مع جوج لي لور، هاد جوج لي لور الخيط. غنزيدو شي واحد الله يجعل البركه. انا هبط دابا نسلك شي جوج والله يجعل البركه. لا دي كروشي بقيت كنجر فيه، ومع داك السقيه مع الحديد كنجر فيه صحه وانا نقطع وشركته من الفوق. اصدقائي غادي تشوفوا دابا الجزء الثاني ديال هاد ليباف، الجزء اللي قريب من الجزء الاول اللي مشى لي عدد كبير من الاسماك اللي ما شفتوهاش في المقطع الاول. كانت مخبيه هنا في هذا المكان. هنا صطات جوج سمكات في ضربه واحده، وهذه الغطسه من بعد هذيك الغطسه حاولت نصطاد اول سمكه اللي كاينه عند فم الجحر، وغتكون هذه اخر سمكه لهذا النهار. لكن غادي ان شاء الله تشوفوا مفاجآت كبيره في هذا ليباف في القريب العاجل ان شاء الله. من بعد هذا الفيديو ان شاء الله غادي يكون فيديو اخر، فيديو اللي رائع. غنخلي لكم مفاجاه، والمفاجاه الثانيه هو انني غنخلي لكم جوج الفيديوهات في اسبوع واحد. هذا تحت طلب الاصدقاء، ملي كتفتح شي فرصه راه نحاول نخلي لكم يعني جوج الفيديوهات. اختاريت هذا الفيديو كيف ما قلت لكم، يعني ما كانش في التطلعات ديالي، ما كانش فيه داكشي اللي بغيت انا نوريكم، لكن حتى هذا الفيديو راه مزيان الحمد لله على هذه الحصيله ما شاء الله، على هذه الاسماك وهذا الخير ديال الله. كما كتشوفوا اسماك كانت كبيره ما شاء الله. تبارك الله تبارك الله ما شاء الله. الشرغو شحال هذا بينه وبينه في الالبوم هادي ما بقاش فيه الشرغو. اصدقائي من بعد الفقره ديال اخذ الصور اللي كتبقى للذكرى، بالمناسبه نخلي لكم هذه الصوره اللي كانت اول حصيله كبيره ليا مع هذا سمك الشرغوق، واللي كانت هي السبب باش تبليت بهذه الهوايه اللي زوينه. ملي كنقولوا تبلينا راه تبلينا باحسن هوايه. راه كانت هذه الصوره في بدايه المشوار ديالي قبل 13 سنه، كانت في الشهر الاول ما شاء الله.